أكد نائب الرئيس السوري السابق عبد الحليم خدام لصحيفة عقاد السعودية أن الرئيس السوري بشار الأسد هو قاتل الرئيس رفيق الحريري، لأنه لا يمكن أن تقوم جهة أمنية بعمل مماثل من دون اللجوء لرأي الأسد. وأضاف خدام أنه قبل مقتل الحريري بأسبوع كان هناك اجتماع بقيادات حزب البعث السوري لبحث موضوع تنظيمي داخلي ليس له علاقة بالسياسة الخارجية أو لبنان. وفجأة قال الأسد: الحريري متآمر علينا وهو وشيراك والأمريكيين، والحريري عدونا اللدود. وأشار خدام إلى أنه حاول تنبيه الحريري وبعث إليه في اليوم التالي برسالة وقلت له: ضب أغراضك واترك لبنان. بعدها بيومين تعرض النائب مروان حميدي لمحاولة اغتيال، فقلت للحريري إن عليه مغادرة لبنان في اليوم التالي وعاجلا لأنهم سيقتلونه. فرد الحريري وقال: لكن ماهر الأسد اتصل بي وقال أنت صديقنا والمقرب منا. فأجابه خدام: هم فعلوا هكذا حتى يعطوك الأمان ويطمئنوك، ولكنه لم يسمع كلامي وصدق كلامهم، وفي ثالث يوم تم اغتياله.